السلام عليكم خاوتي، أزول، تحية كل شعب جزائري داخل وخارج الوطن. مرحبا بمشاهدينا الكرام في قناتكم قناة أوروفيناك دي زاد، قناة أخبار المنتخب الوطني الجزائري وأخبار محترفين وفتح الفساد الرياضي بكل أنواعه، ولسنا تابعين لأي طرف. خاوتي خواتاتي، ما تنسوش تبارطاجوا les vidéos تاعنا ودونا un petit like خاوتي باش تفاعلوا ان شاء الله يزيد في القناة تاعكم باذن الله، وما تنسوش تكليكوا في الجرس باش يلحقوكم les notifications تاع les vidéos تاعنا ان شاء الله. Voilà خاوتي، اليوم خرج رد وقصف anormal من المدرب نادي نيس كريستوف غالتي اللي رد على بالماضي على تصريحاته امس في RMC، ولكن رد نقولوا غيرك كما يقولوا ناس بكري، يقولوا راك في بيدو مثقوب، لان الرد تاعك غير مقنع، ونعطوك الادلة باللي كل كلامك لا اساس له من الصحة. وكلام بالماضي، جمال بالماضي تكلم بالادلة، ولكن المدرب غالتي تاع نيس ما تكلمش بالادلة. رد بصح رد بغى يحمي فريقه ويقلل من الناخب الوطني. غادي نسمعوا واش قال هذا الناخب، هذا المدرب نادي نيس. قال كلام مش كما يقولوا غير محترم اتجاه بالماضي، اتهمه بالرداءة، بالنية الخبيثة، بأنه إنسان غير عادل. غادي نسمعوا خاوتي la déclaration تاع هذا المدرب غالتي، ونعطيكم وراها ادلة باللي هو عنده حقد اتجاه اللاعبين الافارقة، وكانت له قصة مع لاعب جزائري، والتاريخ لا يرحم مسيو غالتي. Andy a bien travaillé cette semaine. J'ai pas eu d'échange avec lui. Voilà, je crois qu'il faut laisser les propos au sélectionneur algérien. Je l'ai connu en tant que joueur, en tant que jeune joueur. C'était un bon footballeur, très excessif, déjà très jeune. Et en prenant de l'âge, ben, ça confirme. Des fois on s'assagit et des fois on ne s'assagit pas. Et je l'ai trouvé très excessif hier. Hicham est souvent appelé, il joue très peu, il voyage beaucoup, il prend l'air. Ensuite, qu'il préférerait voir jouer Hicham à son poste. Mais lui, il m'a pas encore prouvé quel poste il avait, Hicham, hein, avec la sélection. Qu'il s'occupe de son équipe, de ses compétitions, et qu'il nous laisse travailler sereinement, précisément. J'ai des joueurs qui sont heureux de travailler ensemble. Hicham s'épanouit, il découvre notre rôle, il découvre d'autres consignes, il découvre notre modèle de jeu. Et avoir de la polyvalence, je pense que c'est toujours intéressant, à la fois pour le joueur et aussi pour le sélectionneur national. Un joueur est convoqué, il doit se déplacer et se rendre sur le lieu de la convocation. Il n'y a pas de... On est en train de vouloir créer un climat à l'OGC Nice qui est à la fois très malsain et à la fois dangereux. Quand un joueur ne va pas en sélection et qui ne veut plus aller en sélection, qui ne veut pas aller en sélection, et ça m'est arrivé dans d'autres clubs, avec des équipes nationales européennes, il y a un échange entre le sélectionneur et le joueur. Après, il faut toujours se poser la question pourquoi le joueur ne veut pas aller en sélection. J'ai connu ça à Saint-Étienne. J'ai connu ça à Lille. Après, il y a un échange sélectionneur-joueur. Mais mettre la responsabilité sur le club, éventuellement sur l'entraîneur, éventuellement sur l'environnement de l'entraîneur, c'est très malhonnête, très malsain. Les clubs, comme les entraîneurs, on est plié au règlement international. Quand un joueur est convoqué avec sa sélection, dans les dates FIFA, le joueur doit se déplacer. Si le joueur ne veut pas se déplacer, il s'arrange directement, il parle directement avec le sélectionneur, et après c'est au sélectionneur de prendre la décision. Mais c'est trop facile de dire, et c'est très dangereux de dire que l'OGC Nice ne veut pas envoyer ses joueurs à la CAN ou avec les sélections africaines. S'il y a bien un championnat S'il y a bien un championnat au monde qui respecte l'Afrique, c'est bien la Ligue. Voilà خاوتي، سمعتوا واش قال كريستوف غالتي. قال امور خطيره، اتهم بلماضي بالخبث، اتهمه بانه غير عادل. غادي نعطيكم ملخص واش قال خاوتي، من بعد نعطوه ادله باللي نتايا بلعوط. انت تكلمت على ديلور، قلت باللي ديلور اللي خدم اليوم غايه هذا الاسبوع، زعما بلي راه ما راهش كاع concentré مع بالتصريحات بلماضي. قال لكم il fait un bon travail. على بالي غادي تولي تلعبها سكارا titulaire parce que باش تحمي اللاعب، parce que انت اول البارح سمعت في L'Équipe قالوا بلي عندك نسوبيه مع ديلور، من بعد نتحققوا منها. قلت سقساوك على كمال بلماضي، قال لهم على جمال بلماضي، التصريحات تاعهم، قلت لهم نعرف بلماضي كلاعب comme un jeune، لاعب شاب à l'époque، كان لاعب حماسي وزائد في الحماس، شغل باغي تقول قبيح. وقلت لهم لكن الانسان من يكبر لازم يترزن، وهذا بلماضي ما بغاش يترزن. هذه الغلطه الاولى اللي درتها. استهزأت من coach بلماضي على بوداوي، قلت بوداوي راه convoqué، بوداوي راه عايش في الطيارات وما راهش يلعب. ودول قلت بلي بلماضي راهم باغينا نلعبوا له بوداوي وين في ال poste اللي راه باغيه. قال لك ماذا بينا بلماضي يقول لي وين باغي يلعبه. قال لك هو قال لك بوداوي هشام c'est un polyvalent، لعبه وين نحب. قال لك على بلماضي ان يعتني بفريقه ويشوف فريقه ويخطيه، ما يتكلمش على نيس، ويخلينا نخدموه في جديه وهدوء. قال لك الاستدعاء تاع لاعب، استدعاء من يجي الناخب الوطني للاعب، قال لك اللاعب مين ما يقبلش ما تحصلوهاش في نادي نيس. هو راه يبرئ في نادي نيس، قال لك حنا خاطينا. قال لك هذه تعتبر نية خبيثة و malhonnête من بلماضي. قالها malsaine et malhonnête، ويتهمه بانه مدرب غير عادل. قال لك ي créer les problèmes. قال لك انا كنت في ليل وسانت تيتيان ووقعوا مشاكل للاعبين مع منتخبات افريقيه، ولكن jamais l'équipe تاعنا دخلت وقالوا باللي سانت تيتيان ولا ليل منعت اللاعبين. قال لك problème يبقى بين اللاعب و joueur، قال لك بين اللاعب والمنتخب تاعو، البلاد تاعو. وقال لك باللي لازم تسالوا ديلور وكاين اسباب اللي رفض منها. هي الاسباب شغل يتهم بلماضي باللي ما لعباش، ما عطاش ال chance تاعه. هذا موقع ممكن وقع discussion بين ديلور وكريستوف غالتي. قال لك لا توجد قضيه. قال لك هذه النيه ماشي مليحه مع عند بلماضي، وبغى يقول شغل بالشي رجله يتهم نادي نيس. قال لك الفيفا حنا نقادروا الفيفا ونحترموا الفيفا، و jamais نيس تجي ضد رغبه اللاعبين. بغاو يجيهم convocation يروحوا، حنا ما نمنعوهمش. يكذب بلماضي. ومع التالي قال لك فرنسا هي ال championnat du monde اللي تحترم افريقيا وتمد جوارها بزاف. هذه ممكن نعرف انا بلي ال championnat تاع فرنسا هي اللي تمد واحد 90 ولا 80 joueur يروح يلعب كاس افريقيا. قال لك بوداوي راه مليح ويخدم، ونتمنى نلعبوه في كل les postes في قادم الايام. هذه اللي ما عجبتنيش تاع بلماضي، malhonnête. وكان عندي مشكل مي كنت في نيس، مي كنت في سانت تيتيان وليل. هنا راك تخرط، هنا بني انا عرفتك بلي راك خراط. نقول لك على monsieur غالتي، parce que اللي شفا خاوتي في 2013 لعبنا Coupe d'Afrique في l'Afrique du Sud، و la première convocation تاع فوزي غلام كان في سانت تيتيان، وغالتي ما خلاش يروح، ولكن غلام اصر على المشاركه في كاس افريقيا مع فايد، وضرب ديك الضربه بالفوضي اللي مبغاش يجي عليها، écarté فايد، ولكن غلام جا. ومن بعد غلام رجع سانت تيتيان، غالتي شبعه بنك، كره له حياته. من بعد هرب لنابولي. يعني ما يامنش يروح يسقسي غلام، غلام يحكي كلش، يحكي الصراحه. غلام شبعوه بنك حتى راح نابولي، دا الحريه تاعه. هنا ما تلعب هنا، شفت بلي انت ما كانش عندك مشكل في سانت تيتيان وما كانش عندك مشكل في ليل. انت اللي ما تمنعش ال joueur، انت عندك تاريخ اسود في هذه الامور، وتبلعط وتقول حنا خاطينا. وبلماضي راه مهبول، يحصل في المدير الرياضي تاع نيس، حصل فيه normal متيقر. بالماضي بالماضي زعما مهبول. قال لكم بالماضي بالادله، قال لكم directeur sportif تاعكم عيط لي وقلت له بلي c'est dégueulasse، عيب واش راكم ديروا. من كان قال لكم dégueulasse، انت غاطك جاوبتها اليوم، قلت بلي نيته خبيثه وغير عادل. ايه راك تيري، شوف مع les Algériens غير راك تيري، غادي تدخل في حيط، غادي تولي تسمع التطيح في نيس وفي مارسيل وين تخرج. هذه نعرفوا حنا les Algériens مسنطحين. علاش رديت؟ C'est bon، علاش تزيدوا فيها وكل شيء؟ Ça y est، نتوما غلطتوا نيس، assumez، ça y est، طفوا الضوء. انت تحوس تبرع نيس قدام الاخر زعما، والرد كان في RMC زعما هذاك جيم غوتر من بالماضي دخلها في حيط حماك اليوم ودمرك تهضر على هاد l'affaire. عيط لك وحماك، قال لك اللي ترد هذا ما غادي لا هذا. شوف، بالماضي لا رد عليك، انا تبان لي بالماضي ما يردش عليك احسن، parce que نروحو نخدموا على رواحنا. ما فهمت؟ فهمت monsieur غالتي؟ غير راك تبول في، حاشاكم، في بيدو متقوب. الله العظيم، شوف، غادي تلعب عطال دراع titulaire parce que joueur حاجه كبيره عطال، وتلعب بوداوي ويجوا يلعبوا Coupe d'Afrique. انا خايفين ممكن يبان لك mois décembre ولا نوفمبر، يقول لك نوجد l'équipe تاعي تاع janvier، je sais pas. Voilà خاوتي، نعطينا الادله بلي هو من بكري عنده علاقه، عنده شبهات وتاريخ اسود مع اللاعبين الافارقه. غير ما كان تخرج لنا بلي انت انسان honnête، هذه غير فوتها. Voilà خاوتي، تحيه لكم وانتو والسلام عليكم.